كاين واحد ال plan كيطيحوا فيه البنات، هو مثلا شي بنت فاش كتلوح شي story مثلا في الانستغرام كيبداو يوصلوها الميساجات والتعاليق ديال الدراري والدريات. واحد يقول لها nice، واحد يقول لها top، واحد يقول لها oh my God، واحد يقول لها je t'aime، I love you، زوينه، ما شاء الله، top، تبارك الله عليك، you are nice. وهنايا السيدة كتبدا تحس براسها، كتبدا تقول وقيله انا زوينه، انا زوينه، يعني مادام جاوني هاد الرسائل وهاد التعاليق اذا انا زوينه. وهنايا كطيح في واحد الادمان، كتولي كل نهار خاصها تلوح story باش يجيوها نفس التعاليق ونفس الرسائل وتسمع نفس الهضره. وقت ما شعرات بنقص في التقدير الذاتي كتلوح story باش يوصلوها نفس التعاليق ونفس الهضره. والنهار اللي كتلوح فيه شي story ولا شي تصويره وما كيجيوها لا تعاليق لا رسائل لا والو، كتشك في راسها، كتقول لك وا كيفاش ما جاونيش، واش وليت خايبه، واش انا ما زويناش. وهذا الشيء اللي كتلقاه واقع اليوم حتى في الشارع، فاش كتلبس شي لبسه زوينة وما كيشوف فيها حتى واحد كتقول لك واقيلا انا خايبه، واقيلا ما جاتش معايا. هذا سميتو ضعف في التقدير الذاتي. انا ما مقدرش ذاتي وما عارفش حق وما عارفش بحقها وما عارفش انا شنو كنسوى. داكشي علاش كنحتاج اشخاص اخرين يصيفطوا لي ميساجات ولا يقولوا لي راك زوين باش انا نطيق راسي بانني زوين. جوهر الانسان اولا ماشي في المظاهر ديالو ولا في اللبس ديالو. جوهر الانسان بعيد على شنو لابس وبعيد على كيفاش داير في الشكل ديالو. خصك تعرف بقيمتك، ما تسنيش تلوح تصويره او تلوح تصويره باش يقولوا لك الناس راك زوين.